Bonsoir بنات، ان شاء الله تكونوا bien وانتم تشوفوا هذا الفيديو تاع اليوم. اليوم فيديو تحفيزي ان شاء الله البنات اللي ماهمش يسوقوا. اليوم اختي سفينة ان شاء الله غادي تعلم licence، و même temps نمشيو نتقهواو واحد البلاصة سميتها سيدي محمد مع جداتي وبيباس وماما وصافي. المهم اللي ماني سيدي محمد اني غادي نتعلم نسوق. Déjà واحد la fille راهي déjà تعلم، هنا كاين l'espace وين نتعلم. هاد الفيديو بغيتها تحفيزي كل بنت ان شاء الله. علاش لا هي تخرج وتتعلم؟ لازم la fille تكون عندها تكون la voiture، تكوني تعرفي تسوقي. هذه الدنيا ما تقدريش تعرفي واش كاين. انا وبيبو لبست اليوم مع ال basket وكاع باش نسوق. شوفوا صافي اذا تقدر تعلمني بلا ما تنرفا. دوك نوريكم la réaction تاعها واش تعلمني قبل، يعني تعلمني est-ce que تنرفا بزاف. لا لا لا، اليوم غادي ندير صافي ناس جاي نديركم بابا. هلا ها هي la voiture غادي نتعلم بها. Et voilà، خدمي ورا صحاب. هاي سوسو غادي تدينا تعلمني اليوم. Non هذا غادي نوريك كيفاش تخدمي به باش ما يجيكش كاع صعيب. شوفي كاين هذا الوسط، هذا pas mort. شوفي طلعي الفوق غير هكا توطايها، طلعي الفوق. هذا troisième، هذا quatrième، تسمى منا premier والاخر deuxième. تقدري par exemple تكوني دايرة premier تولي ترديها pas mort، تعاودي تولي deuxième. بصح هي منين بعد تولي تعلمي تعرفي غاية تولي directe premier deuxième. المهم انت غادي نبداو premier. شوفي ديري premier، راكي واطية على رجلك على l'embrayage، خطينا من ال frein. دروك الا رانا هكا في الطريق normal، ما هاوده ما حدوره ما عقبه، تبقاي تكسيري على ال frein تطلق l'embrayage وتطلع l'embrayage وحدها اللوطو تبقى تتمشى. هي تمشى وانت تبدي تقلعي رجلك على l'embrayage. هي راها تمشى، راكي تمشي بها. ملي تشوفيها غادي تبدي تسقر وطاي على l'embrayage باش ما تسكتلكش. صافي نعاودو نوليو marche arrière. وبسم الله درت على l'embrayage وزيدي قلت فوتي premier. ندير premier، بدي نطلق بشوية. وا لا غير شوية وبديت تطلقي. الحاجة الاولى نسيتيها نقص وقعدتي واطي على l'embrayage. Oui صبري صافي طلق l'embrayage. واه اي بشوية بشوية. Voilà روحي من هنا شوية باش تبدل فعلا كسيري. صاي هنايا دروك ما يعاونكش l'embrayage. غير بشوية طلقي لي مايا ال volant. Voilà ça y est روحي هكا راكي premier bien. شوفي هاد الحفرة الاولى لا الزوجة، وطاي على l'embrayage وطاي على l'embrayage وديري ال deuxième. Accélérateur ما توطيش عليها l'embrayage. واه فوتي ال deuxième. Ça y est ماكيش تكسيري Non. Donc وطاي l'accélérateur، نقصي la vitesse وطاي على l'embrayage وطاي على l'embrayage. طايتي على l'embrayage نقصي la vitesse، فريني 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 بشوية فريني. كان والو غير بصح مني انا قابضه تليفون ما فهمت فيها والو. ال premier ديري premier كيما قلت لك. دوك شدي voilà c'est bon. نقصي la vitesse، قلعي رجلك شوية. Voilà c'est bon. قاعدي قابضتها ما تكسيريش مايا. كسيري شوية غير شوية، عطيها غير كيما نقولوا النغمة وصافي. Voilà مايا وطاي على l'embrayage وديري ال deuxième. وهي صاي. واش ديري دروك؟ نحود قولي لي ال frein. واش غادي ديري كاع. نوطا على l'embrayage. واه. ياك، نحط رجلي على l'accélérateur. واه. ندير premier. ومن بعد نهود ال frein. Voilà، ديري premier، هودي ال frein بشويه، كسيري غير شويه، كسيري غير النغمه، بديت تطلقي l'embrayage. Voilà، très bien، شاطرة شاطره. شفتو كيما هي شاطرة وبيبو ها هوك داير حاله. كسيري شوية بسم الله. كسيري، ديري l'embrayage، فوتي ال deuxième. لا كسيري، عطي راك مكسيريه بزاف. L'embrayage وال deuxième. لا غير بشويه، وطايله l'embrayage. C'est bon. كسيري شوية، كسيري شوية، طلقي l'embrayage. انا كسيري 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 باش قريب ما تكاليلك. هي صاي، كسيري رجلك شوية. Donc راكي deuxième. وهادو هما اللي صعاب. ملي تقبضي ال premier وال deuxième c'est bon. ممكن بعتي باللي نروحو بالليل. هيا bonne chance. حبيباتي، كان هذا الفيديو تحفيزي للبنات اللي كما انا ما ساقوش وعندهم ال permis. خطره تعلمني اختي، خطره بابا، ان شاء الله ونتعلم. المهم البنات، اذا عجبكم la vidéo ديروا j'aime وتنساوش ديروا abonner وتخليو les commentaires. حبيباتي نبغيكم بزاف ونتلاقاو في فيديو جديد، و bye bye.